السلام عليكم ورحمة الله. معجبين صفحة المحاسب وكذلك قناة متتبعي قناة المحاسب. قبل ما نبدأ الفيديو كان الدرس، كنشكر جميع المتفاعلين اللي تفاعلوا معايا. وكما قلت لكم انا ماشي شي واحد محترف ديال التصوير، عندي بعادي داكشي بي دي اف هذاك موبيزين ديال لونغيسترومون ديال ليكرون، هادشي باش خدام انايا. الهدف ديالي هو ان الكل يستافد. عندي واحد الفكره، عندي واحد المعلومه كنبغي نبارطاجيها مع الاخرين، ونتمنى انكم كتستافدوا ماشي اللي كندير. وهذا نتمنى من الله تعالى ان تكون صدقه جاريه باذن الله تعالى، رحمه لي ورحمه لوالدي. ونتمنى كذلك انكم تدعوا معايا وتدعوا مع الوالدين جوليا. وهذا يعني اذا درتوا هذا الشيء راه احسن حاجه غادي ديروها هي الدعاء. بون، الناس اللي اول مره كيشاهدوني نتمنى انكم ديروا سبسكرايب، ابوني فلاشين، ديروا جيم وبارطاجيو لي فيديو، ودخلوا لاباج ديالي على الفيسبوك، راه www.facebook.com/dtce. دخلوا ليها، بارطاجيو داكشي اللي فيها، وديروا جيم وديروا متابعه وتابعوني. اليوم غادي نشوف، هذه هي القناه ديالي الرسميه بطبيعه الحال، البروفايل ديالي بغيت يتواصل معايا. بون، اليوم غادي نشوف شنا في الدرس اللي فات، الحلقه اللي فاتت شنا لي لانتروداكسيون جينيرال، هضرنا على لي ديال الكونطابيلتي جينيرال، هضرنا كذلك على لي زوبجيكتيف ديال الكونطابيلتي اناليتيك، عرفنا اشنا هي الكونطابيلتي اناليتيك. من بعد مشينا لواحد طابلو كومباراتيف ديال الكونطابيلتي، اشنا هو الفرق ما بين الكونطابيلتي اناليتيك ولا كونطابيلتي جينيرال. اليوم غادي نهضروا على لا شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. دونك حنايا لا كونطابيلتي اناليتيك ما كتاخذش لينا كلشي، ما كتاخذش كل شيء لي كونط ديال الكونطابيليتي جينيرال، وانما كتاخذ فقط دي كونط محددين اللي عندهم واحد الميزير ايكونوميك، يعني باش مينيميزيو لي كو ديالنا ونعرفوا لي كو اللي داخلين في داك البرودوي ديالنا. دونك حنا قبل ما ندوزو لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك كنديروا واحد الغوتريتمون، هو الاول لي شارج ديال لا كونطابيلتي جينيرال. Donc, ce retraitement consiste à retrancher des charges non incorporables et ajouter des charges supplétives. إذا كيكونوا عندنا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، كنحيدوا منهم دي شارج اللي هما ما داخلينش في لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، وكنزيدوا عليهم دي شارج اللي هما كيتسموا supplétives. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation peuvent être classées en charges directes et charges indirectes. Donc هذه هي الخطط ديالنا. لا شارج دو لا كونتابيلتي جينيرال اش فيها؟ كاين فيها الكونتابيلتي جينيرال فيها دي شارج نون انكوربورابل اللي ما داخلينش، وشارج انكوربورابل اللي داخلين، وزائد لهذا الشيء كامل ديال يعني لي كونتابيلتي جينيرال كنزيدو دي شارج سيبليتيف. اول حاجه غادي نتعرفوا هادشي من بعد باش نعرفوا نوصل لكم الفكره. هو ان لي شارج ديال لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون هما كنشوفوا حنا دوك لي شارج اللي داخلين في داك البرودوي. الا انا غادي نصنع ستيلو كنشوف كلشي لي شارج اللي داخلين اللي يعني اللي تفاعلوا باش يعطوني داك الستيلو، يعني الكتريسيتي دي ماشين لامورتيسمون ديالو، كلشي داكشي كيدخل كيدخل البرودوي. الا كان داك البرودوي يعني اي حاجه تفاعلت مع داك البرودوي، يعني اي حاجه داخله في ليكسبلواتاسيون ديال داك البرودوي، راه كتسمى دي شارج ديال لا كونطابيلتي اناليتيك. بون، لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك كيساووا لي شارج دو لا كونطابيلتي جينيرال ناقص لي شارج نون انكوربورابل موان بليس لي شارج سوبليتيف. اذا لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك، نعاود، لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك كيساويو les charges non incorporables, يعني les charges incorporables plus les charges supplétives. Les charges de la comptabilité analytique est égal les charges incorporables plus les charges supplétives. بطريقة أخرى هي les charges de la comptabilité générale ناقص les charges non incorporables plus les charges supplétives. يعني عندنا دو ميثود، جوج طرق باش نحسبوها. بون، ملي كنحسبوا لي شارج ديال لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون كينقسموا لينا لجوج، لي شارج اللي هما ديريكت البرودوي، ولي شارج اللي هما انديريكت. لي شارج ديريكت كيتافيكتاو ديريكتومون لو برودوي، عارفينهم معروفين. لي شارج انديريكت ما معروفينش، يعني خصنا نديروا لهم واحد الغوتريتمون
كنتريتيوهم هما الاول اللي ديك الساعه كنافيكتيوهم لي شارج انديريكت، وهنا كناخذوا دو بورسونتاج. مثلا عندي واحد لاتولي ديال مثلا عندي لابروفيزيونمون، عندي لاتولي واحد وجوج وثلاثه، وعندي الديستريبيسيون. دونك انا واحد لا شارج مثلا الكتريسيتي راه غادي تنقسمها على، غادي خاصني نعرف النسبه اللي غادي تاخذ لابروفيزيونمون، شحال غادي ياخذ ديال لاتولي واحد جوج وثلاثه، والديستريبيسيون شحال ديال مثلا الفورنيتير شحال غادي ياخذ ليا، شحال اللي ياخذ ليا في لابروفيزيونمون، شحال لاتولي واحد جوج ثلاثه او ديستريبيسيون. يعني كنشوف انايا لكن مثلا واحد برودوي قلنا مثلا الماندوفر راه باينه، الماندوفر ها شحال خدا لي هذا البرودوي باش نصنع واحد ستيلو، يعني باين ديريكت. اللي هما انديريكت بحال الكتريسيتي، بحال مثلا لي ماتيير بروميير، يعني كتفرق على عندي بزاف ديال لي زاتولي. بون اول حاجه ديتيرميناسيون دي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. قال لك لا شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون sont composées des charges de la comptabilité générale, retranchées des charges non incorporables et augmentées des charges supplétives. يعني هادشي اللي قلنا دروكا. Bon, les charges non incorporables, ce sont des charges qui sont enregistrées en comptabilité générale mais qui ne sont pas prises en compte dans la comptabilité analytique d'exploitation. إذا أشنا هما les charges non incorporables؟ هما ce sont des charges اللي هما enregistrées في comptabilité générale، درنا لهم enregistrement في comptabilité générale ولكن non pas prises en compte par la comptabilité analytique. La comptabilité analytique ما عندها ما دير بهاد les charges. Donc il s'agit des charges qui ne sont pas liées aux besoins d'exploitation. Les charges non incorporables comprenons عندك بعدا لي شارج ولا لي شارج نو انكوربورابل هما دي شارج ما داخلينش في الاكسبلواتاسيون. داكشي علاش قلت لكم انايا بالنسبه لي شارج ولا كونطابيل اناليتيك، يعني اي شارج داخله في الاكسبلواتاسيون، يعني البرودكسيون ديال هذاك البرودوي. اول حاجه لي زامورتيسمون دي زوميليزاسيون نون فالور، يعني هادو اصلا ما عندهمش نون فالور. دونك لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اي لي بروفيزيون بور ريسكي شارج، يعني ما داخلينش في لي برودوي. اتونسيون les charges se rapportent aux exercices antérieurs، يعني اصلا هادو ما داخلينش. les charges non courantes يعني هادو استثنائيين، و les impôts l'impôt sur les résultats، يعني هادو خاصكم تعقلوا عليهم. يعني من غير هادو راه داخلين، يعني عندكم l'impôt sur les résultats، les charges non courantes، les charges se rapportent aux exercices antérieurs، les provisions pour dépréciation، les provisions pour risque et charges، les amortissements et immobilisation en non valeur. هاد الخمسه ما داخلينش في لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، يعني خاصكم عن ظهري قلب. ثانيا كاينين دي شارج اللي هما سوبليتيف، يعني كيتزادوا. Ce sont des charges qui ne sont pas enregistrées de la comptabilité générale mais qui sont prises en compte dans la comptabilité analytique d'exploitation pour des raisons d'ordre économique ou de gestion des charges supplétives comprenez. إذا les charges supplétives هما بالعكس les charges non incorporables هما نون انغوجستري في لا كونطابيليتي جينيرال، ما داخلينش في الكونطابيليتي جينيرال ولكن حنا كنزيدوهم لانهم كاينين في لا كونطابيليتي اناليتيك. بون كاينين جوج، كاين لا ريمينيراسيون تيوريك دي كابيتال بروبر ولا ريمينيراسيون تيوريك دو ترافاي دو ليكسبلواتون، يعني مول شي. اذا عندنا جوج les charges supplétives عندنا جوج، la rémunération théorique des capitaux propres ou la rémunération théorique du travail de l'exploitant. إذا les charges supplétives عندنا فيهم جوج، و les charges non incorporables عندنا فيهم خمسة، يعني خاصكم تضبطوهم. Bon, les charges de la comptabilité analytique d'exploitation peuvent donc être calculées selon la formule suivante. La charge de la comptabilité analytique est égale les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. اذا دائما الاناليتيك كما درت في الفيديو اللي فات اللي قلت لكم كيفاش كتخدم واحد التمرين في الاناليتيك بلا ما تصيد فيه، هنا لي فورميل ضروريين. لي فورميل من هنا لقدام لي فورميل خاصكم تحفظوهم ويبقاو عندكم في الدماغ ديالكم لانكم غادي تحتاجوهم. قال لك لي ديفيرونس entre les charges de la comptabilité générale et les charges de la comptabilité analytique d'exploitation sont appelées les différences d'incorporation. يعني داك الديفيرونس اللي غادي نلقاو، لان حنا من بعد غادي نديرو حنا واحد المقارنه ما بين لا كونطابيليتي جينيرال ولا كونطابيليتي اناليتيك، وداك الفرق اللي غادي نلقاو ما بين لا كونطابيليتي جينيرال ولا كونطابيليتي اناليتيك كيتسمى لا ديفيرونس، لي ديفيرونس دانكوربوراسيون. وهنا غادي تشوفوا ces différences d'incorporation, charges supplétives et charges non incorporables, doivent être prises en compte lors du passage du résultat de la comptabilité analytique au résultat de la comptabilité générale. من بعد غادي نحسبوا نديروا الحساب ديالنا، وديك الريزلتا اناليتيك اللي بات لينا غادي نحاولوا اننا ندوزو من الريزلتا اناليتيك للريزلتا كونطابل والعكس دي كونطابيليتي جينيرال.
عندنا واحد ليكزومبل هنا كيقول لك اودي لونتربريز حمدي او كابيتال دو مليون درهم fabrique et commercialise le produit P à partir d'une seule matière première M. Pour le mois de mars 2010, les données de son activité se résument ainsi. إذن tableau de produits et charges pour le mois de mars. قال لك اسيدي انك l'achat consommé de matière et fourniture 130,000 درهم, autre charge externe 10,000 درهم, impôt et taxes 500 درهم, charge de personnel 80,000 درهم, dotation d'exploitation 15,000 درهم, autre charge d'exploitation 1000, charge d'intérêt 100, pénalité des amendes fiscales 700, impôt sur les résultats 12,000, vente de produits finis 280,000, variation de stock de produits finis 20,000. Bon. Information complémentaire. قال لك اسيدي la rémunération théorique du capital est de 12% العام. La rémunération de Hamdi, qui ne perçoit aucun salaire, est estimée à 10,000 dirhams par mois. Les dotations d'exploitation comportent une dotation de non-valeur pour 1,000 et une dotation des créances douteuses pour 1,500. Les charges externes comprennent une charge relative à l'exercice 1,000 pour 3,000 dirhams. Déterminer le montant des charges non incorporables, déterminer le montant des charges supplétives, déterminer le montant des charges de la comptabilité analytique. أول حاجة غادي نمشيو حنا لاناليزي وهادشي. قال لك اسيدي هناك بالنسبه للريمينيراسيون تيوريك دي كابيتال 12%. هنا اش قال لك هنا دائما خاصكم تلاحظوا واحد القضيه في التمرين, وكنت قلتها في داك الفيديو, يعني التمرين خاصكم تقراوه, يعني التمرين خاصو يتقرا, قراو مزيان. اذا قلنا باللي اشا consommer de matières et fournitures 130,000. Bon, اشنا هما لي شارج نون انكوربورابل. قلنا لي شارج نون انكوربورابل هما لي دوزاسيون aux amortissements des immobilisations en non valeur, les provisions pour risque et charges. قلنا بالنسبه هما les impôts sur le résultat. قلنا باللي هما les dotations هذيك les charges non courantes. وقلنا les dotations pour attendez. Les charges non courantes ou les charges des exercices اللي مقبل. اذا هما خمسه. بالنسبه لي شارج سوبليتيف قلنا جوج, rémunération ديال لي كابيتال بروبر و rémunération ديال ليكسبلواتون, هادو جوج. بون غادي نجيو حنايا اشنا هما لا rémunération تيوريك دو كابيتال 12% العام, ولكن هنا خصكم تلاحظوا باللي عطاك لو موا دو مارس, لو طابلو دو برودوي دي شارج بور لو موا دو مارس. اذا انايا غادي ملي كنلقى 12% العام, يعني الكابيتال شحال فيه هو مليون مضروبه في 12% مقسومه على 12, لانني انا عندي غير هادو لي شارج غير ديال واحد الشهر هكذاك, ولي شارج هنا مزيان زائد 8000 درهم ديال ليكسبلواتون, يعني 12% مضروبه في مليون مقسومه على 12 زائد 8000 درهم. هذه هي لي شارج سوبليتيف. بالنسبه لي شارج نون انكوربورابل لي دوتاسيون, يعني عندنا دوتاسيون اون نون فالور ديال 1800 و يون بروفيزيون دو يون دوتاسيون ولا البروفيزيون بور ريسكي شارج ديال 2500. اذا لي شارج كومبرينيون شارج كا يعني 3000 درهم زائد 2500 درهم زائد 1800 درهم زائد لامبور سور ريزولتا اللي هو 12000 درهم زائد 700 درهم. هادو هما لي charges non incorporables. Déterminer le montant des charges de la comptabilité analytique. اشنا هو لا فورميل الفورميلا, عندك 300,000 درهم يعني 200 زائد 50,000 ديال البينيفيس, فوالا يعني 250,000 درهم. هاد 250,000 درهم غادي نقص منها لامبو سور ريزولتا ناقص بيناليتي في اموند فيسكال, غادي نقص منها لي دوتاسيون نون فالور, دوتاسيون دي كريونس دو توز, وهاد لا شارج ديال العامين اللي فاتوا هي 3000 درهم ديال 2009. دونك صحيح هو هذا. اول حاجه شنو هو المونطون ديال لي شارج ديال نون انكوربورابل هو 20,000 كما قلت لكم, دوتاسيون نون فالور, dotation des créances douteuses, charge de l'exercice 2009, charge non courante, impôt sur le résultat 20,000 درهم. لي مونطون دي شارج سوبليتيف قلنا لكم 10 مليون في 12% مقسوم على 12, يعني راه تابعوا لا بيريود اللي كيعطيوكم ديال لي شارج. هذه ننصحكم نصيحه, هو انه دائما عطوا 5 دقائق 10 دقائق, سا ديبون على لو طون اللي عاطينكم في ليكزام, باش تقراوه مزيان وعرفوا لا بيريود فاش اللي عطاوكم لي شارج, واش بالشهر ولا بالتريمستر ولا السيمستر. بحال هادو هما لي بيج اللي كيديروا.
وحنا غاديين من هنا لقدام راه لي بياج غادي نشوفوهم. ريمونيراسيون مونسيال ديال الاكسبلواتون هي 8000 درهم. كون قال لك ريمونيراسيون مثلا تريمستريال غادي يقسم على 3، 8000 قسمه 3. قال لك سومستريال 8000 قسمه 6. قال لك بار اون العام غادي 8000 مقسوم على 12. تابعوا مزيان لا بيريود اللي كيعطوكم. اذا هي 18000 درهم. مونطون دي شارج كونطابيلتي اناليتيك هما لي شارج نو انكوربورابل. دوتاسيون عندي 250000 ناقص 20000 زائد 18000 كتساوي 248000. اذا هنا التمرين هو يعني باين، وكما قلت لكم تابعوا لا بيريود اللي كيعطيوكم. بون classification des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. قلنا بان لي شارج دو لا كونطابيلتي ديكسبلوطاسيون كينقسموا لجوج حوايج. كينقسموا لي شارج انديريكت و لي شارج اللي هما ديريكت. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation se divisent en deux catégories, les charges directes et les charges indirectes. عندي les charges de la comptabilité analytique كينقسموا لي شارج ديريكت اللي هما كيتافيكطاو لو كو ديريكتومون. بالنسبه لي شارج انديريكت كتكون ريبارتيسيون، كنفرقوهم على لي ديفيرون اون ريبارتي سور لي ديفيرون سيكسيون داناليز بوي اون لابيت او كو ديال لو برودوي ديالنا. اذا لي شارج ديريكت affectation directe au coût des produits. Les charges indirectes sont réparties aux différentes sections d'analyse, puis on l'impute au coût. Les charges indirectes, ce sont des charges effectuées directement à un coût déterminé, sans calcul préalable. Les charges directes comprennent essentiellement les achats de matières premières concernant le coût d'achat. Les achats de matières premières concernant le coût d'achat, ce sont des charges directes. Les charges de main-d'œuvre directes concernent le coût de production. Ce sont directs. وهنا كان خاصكم تفرقوا لي شارج دو مان دوفر ديريكت. المان دوفر ديريكت راه تقدر تكون مان دوفر ديريكت وتقدر تكون مان دوفر انديريكت. يعني هنا تتابعوا، يعني هنا خاص التركيز. راه ماشي دائما لا مان دوفر كتكون ديريكت، ماشي دائما، بعض المرات كتكون انديريكت. وبعض المرات كيعطيك البورسونتاج يقول لك مثلا 50% ديريكت 50% انديريكت. تابعوا ها البيج الاخر. Charges indirectes, ce sont des charges qui concernent plusieurs coûts et qui doivent être réparties entre les différentes sections de l'entreprise avant d'être imputées aux différents coûts. Les charges indirectes comprennent les autres charges externes, les impôts et taxes, les dotations d'exploitation, et une partie de charges de personnel. Une partie des charges de personnel, le main d'œuvre, les charges financières. Et dans les différentes charges indirectes. L'exemple الثاني sachant que 15% des charges de personnel de l'entreprise Hamdi correspond à des charges indirectes. Là c'est les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. إذا هنا قال لك رجعوا للإكزرسيس. اش قال لك 15% ديال لي شارج دو بيرسونيل، يعني ديك 80000 درهم فيها 15% ce sont des charges ce sont des واحد المان دوفر اللي هي انديريكت 15% ديالها. بون اجا كونسومي دو ماتيير فورنيتير قلنا فيها سميتو، قلنا بانها شارج ديريكت. يعني عندك 130000 درهم زائد شحال هنا غادي نديرو 85%. هذاك 85% ديال 80000 سو سون دي شارج ديريكت. ما تبقى كل شيء انديريكت. بون باش ما نطول عليكم الفيديو. كلاسيفيكاسيون دي شارج دو لا كونتابيلتي اناليتيك. قلنا بان لي شارج اشا كونسومي دو ماتيير فورنيتير 130000 درهم قلنا بي سوسون دي شارج ديريكت، و 85% سوسون دي شارج انديريكت ديال بيرسونيل 74800 هكذاك. فوالا. اذا هنا كاين الكالكول كيفاش كتحسبوا هذاك الشيء. هنا بطبيعه الحال لي زوطخ شارج اكسترن خاصكم لي زوطخ شارج اكسترن خاصكم تنقصوا من هذيك 3000 درهم ديالنا اللي جينا هنايا. اش قال لك هنا؟ قال لك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون كومبورت 1800 على 2500، يعني 800 على 500 هي 1300. هي 1300 1000 على 2000 3000 هي 4300. 4300 غادي نقصوها مع 10000، يعني غادي تجيب لينا 5000 و 5700. بون هي هذه
5700. بون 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 يعني عندك اوتخو شارج اكسترن 7000 درهم. فوالا هي هذيك 7000 درهم، لان عندك هنايا 10700. بون بون 7000 واحد 7000 كتساوي 10000 ناقص 3000 شارج غولاتيف. هذا اكزرسيس 2009، لانه واش قال لك هنايا؟ قال لك رجعوا هنايا راه مع ستريس والضغط ديال نهار كامل في ستاج، راه الله يحسن العوان وصافي. راني كنجي في الاخر ديال النهار خاصني ندير فيديو. يعني بون راه البارح كنت غادي نلوح الفيديو، ولكن عييت بزاف ما قدرتش انني نديرو. بون هنا لي شارج اوترو شارج اكسترن فيهم 10000 وناقص 3000 درهم ديال 2009 هي باقا ديك 7000. هنا لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فيها 15000 ناقص ديك 4300 اللي قلنا. 4300 هي 10700 16000 ناقص 1800 زائد 2500 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون نو انكوربورابل. وهنا 10800 هي 800 زائد 10000 ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر. 8000 زائد 800 هي 10800 شارج دانتيغي. هذا ما كان. اذن لي شارج ديال سميتو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك اكسبلوطاسيون هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هما لي شارج نو انكوربورابل بلس لي شارج سيبليتيف. هذه هي القاعده علاش كنمشيو. ودائما دائما عندك دو بيج اللي تقدر تطيحوا فيهم. لي دو بيج اللي تقدروا تطيحوا اللي تعرفنا عليهم في هذا الفيديو هو انه خاصكم دائما تتابعوا لا بيريود. كما في هذا التمرين شفنا في هذا التمرين علاش عطاونا لا بيريود ديال ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتال 12% للعام، وحنا عطاونا المود مارس. لي ريمونيراسيون حمدي كينو بيرسوا كون سالير ديستيمي 8000 باغ موا. يعني هنايا خاصكم تتابعوا عطانا بار موا، يعني 8000 غادي نحطها 8000 كون عطاني بار اون ولا بار تريميستر ولا بار سيميستر راه غادي نقسمها على 12 ولا 6 ولا 3. بون من بين الحوايج اللي هما سميتو هما هاد المان دوفر ديريكت، هاد المان دوفر اللي في لي شارج ديريكت. يعني المان دوفر بيرسونيل يقدر يكون فيه واحد بارتي ديريكت واحد بارتي انديريكت. دونك هنا لا كونطابيليتي اناليتيك راه ماشي قضيه راه غادي تعلموا الحساب غادي اسمو، ولكن خاصكم تتابعوا لي بيج اللي كيديروا لكم. يعني كاين بزاف ديال لي بيج. بون في هذه الحلقه تعرفنا على لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. قلنا لي شارج قلنا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال ناقص لي شارج نو انكوربورابل بلس لي شارج سوبليتيف. لي شارج نو انكوربورابل قلنا فيهم لي دوطاسيون زامورتيسمون ديال لي زومبيليزاسيون نون فالور، لي دوطاسيون اي لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون لا بور ريسك اي شارج. قلنا انهم لي شارج دي زيكزارسيس انتيريور. قلنا لي زامبو سور لي ريزولتا لي زامبو سور لي ريزولتا. وقلنا لي شارج نون كورونت. هادو هما لي شارج نون انكوربورابل. بالنسبه لي شارج سوبليتيف قلنا فيهم لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر، لا ريمونيراسيون ديال ليكسبلواتون. بالنسبه لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال كينقسموا لجوج، سو سون دي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما لي زاشا دو ماتيير اي فورنيتور يعني غولاتيف للكو. ثاني حاجه هي المان دوفر ديريكت. يعني كاين وهنا قلنا كاين واحد بيج تما في ديك المان دوفر، يعني تقدر تكون انديريكت تقدر تكون ديريكت. بالنسبه لي شارج انديريكت هما ما تبقى. ودائما خاصكم تتابعوا ديك لي زانفورماسيون اللي كيعطوكم. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وانكم تكونوا استفدتوا منه. وسمحوا لي واخا حيت مستريسي بزاف على راه كما قلت لكم ستاج يعني النهار كامل خدمه، وخصوصا هاد لا بيريود ديال تي في. هاد لا بيريود كتشوف تي في ديال هذاك التروازيام تريمستر، وعندك تي في ديال مونسييل ديال لو موا ناف. يعني الله يحسن العوان. السلام عليكم ورحمه الله. وما تنساوش الاشتراك في القناه، المتابعه ديالنا والبارطاج. اللي نوصيكم بالبارطاج، بارطاجيو، عاونوني بالبارطاج.
وان شاء الله انا غادي نزيد ندير فيديوهات والله، وبالتوفيق والنجاح للجميع. واي واحد عنده شي تساؤل ولا عنده شي تمرين لقى فيه شي مشكله شي حاجه، ما عليه غير يتواصل معايا في الصفحه الفيسبوك، ولا راه كاين الصفحه ولا يتواصل معايا في الواتساب، راه حاط النمره ديالي في الصفحه. تواصل معايا في الواتساب، ما كاين حتى مشكل، يقدر كاع نوصل عليا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.